هلا. ايش عندنا اليوم؟ ايش عندنا اليوم؟ اليوم بنسوي اول حالة روبوت، اول حالة جراحة قلب باستعمال الروبوت الجراحي. راح نحاول نعمل زراعة شريان واحد فقط لهذا المريض. الروبوت الجراحي يستعمل في بعض حالات القلب المفتوح وليس جميعها. بعض الحالات تكون مؤهلة ان هي تنعمل بالروبوت. الحالات اللي تنعمل بالروبوت راح نبدأ نسويهم بالروبوت. معنا البروفيسور جنسن من بلجيكا راح يساعدنا في العملية هذه هالمرة. الجزء الأول من العملية خلص، ركبنا الروبوت على الجسم، فالحين نطلع خلاص نستعمل الريموت كنترول. الحين عاد the fun part. Yeah. Two separate hospitals. I see. 1 Okay. kilometers away. Okay. 100 kilometers away, but same university. Yeah. اوكي. البروفيسور جون لوك جنسن من بلجيكا، جراح قلب، رئيس قسم جراحة قلب الروبوت في مستشفى في بلجيكا، وجاي يساعدنا على اساس نعمل ورشة العمل في جراحات الروبوت ان شاء الله. الروبوت الجراحي نستعمله في عدة أشياء اعتماداً على الحالة اللي راح نسويها. على سبيل المثال الحالة هذه عندنا زراعة شرايين، فشنو الأشياء اللي أنا أقدر أسويها بالروبوت؟ أقدر أن أنا آخذ الشريان الثدي اللي داخل الصدر عن طريق الروبوت، ناخذ عن طريق الروبوت، وبعدين طريقة زراعته ممكن نقسمها إلى نوعين. طريقة الزراعة ممكن عن طريق فتحة صغيرة بالصدر 5-6 سنتي، أو طريقة زراعته ممكن عملها عن طريق الروبوت تماماً. ففي النهاية شنو الفائدة حق المريض؟ الفائدة حق المريض إنه راح ينتهي ب4 فتحات صغيرة. المعتاد قلنا لزراعة الشرايين فتحة في النص، ولكن عند هذا المريض راح يحتاج 4 فتحات، كأنما شايل المرارة. لما نشيل المرارة تلقى يحطون الجراحين العامين الكاميرا والأيادي بالبطن، هني نفس الشيء راح نحط الأيادي 1 2 3 4، يعني بعد نص ساعة تقريبا. ما أدري متى ما نخلص. يعني 6 ساعات، ما أبي أقول أقل وبعدين تقولين تحاتين. عرفت شلون؟ يعني عملية جديدة عندنا، فاحنا راح ناخذ يعني امس سويناها الحمد لله. لا طولت، امس طولت، خلصنا 6 بالليل. لا المريض زين، الحين رايحين نشوفه. خوش؟ مو يا فتحة عودة يا تاخذين وقتك في الفتحات الصغيرة. اي خلاص. بالمقابل اذا عندنا حالة ثانية مثلا تصليح صمام، ممكن الصمام الميترالي ايضا يصلح او يتم استبدال الشريان عن طريق الروبوت، ولكن في هذه الحالة 3 فتحات صغيرة وفتحة نوعا ما
جانبية حجمها 8 إلى 9 سنتي. سامحنا اليوم ماخذينها منك، سامحنا. اكيد مصور اكيد. بونجور. انزين نورمال جو دونت وري اباوت اس. جود مورنينج. بالمقابل عمليات الصمام الميترالي قلنا 3 فتحات صغيرة، ولكن في فتحة عودة لابد ان نحط الفتحة العودة، لان اذا انا ابي ازرع صمام شلون بدخل الصمام داخل؟ ما تقدر تدخل الصمام عن طريق فتحة ابو سنتي، لابد ان تفتح فتحة كافية عشان تدخل الصمام اللي تبي تستبدله او تدخل الادوات اللي تبي تصلح فيها الصمام. جهاز الروبوت هو اللي راح تشوفونه جهاز واحد وفيه كل ايد شكلها كذي، فهو اذا انت بتشتغل على الجهه الشمال الروبوت يجي من الجهه اليمين وكانما حاضن المريض وتدخل الايادي بهذا الشكل. الروبوت الجراحي يتكون من 4 أذرع، ال4 أذرع هذه تدخل داخل، وطبعا ايادي صغيره مقارنه بايادينا احنا الكبيره. هذه الايادي الصغيره هي اللي تمكننا من ان احنا نختصر ونختزل حجم الجرح الى سنتيات صغيره لنتمكن من اجراء العمليه. عاده الطاقم الطبي المشارك في هذه الحاله او حالات الروبوت شنو يكون؟ عندنا الجراح الرئيسي. الجراح الرئيسي هو اللي قاعد يشغل الريموت كنترول. جود مورنينج. الجراح الرئيسي يشغل الريموت كنترول او يشغل الروبوت. بعدين عندنا جراح عند المريض وهو اللي يستبدل الايادي اللي يحتاجها الجراح الرئيسي، وبعدين في ممرضتين وهم اللي يساعدون الجراح المساعد في العمليه. فعاده 4. طبعا في طبيب تخدير او اطباء تخدير، في اذا احتجنا ان نوصل المريض بالقلب الصناعي، في اخصائيين مضخه القلب الصناعيه، بالاضافه الى الطاقم الاخر المعتاد اللي موجود في كل عمليه قلب وفي كل غرفه عمليات باي مستشفى. متى ما احتجنا ان احنا نغير الاله الجراحيه المستعمله، الايد تطلع، نبدل نستعمل اله ثانيه وتدخل الايد مره ثانيه الى المجال الجراحي لاستكمال العمليه. فالايادي الصغيره هذه كل واحده لها وظيفه معينه. اذا احتجنا شيء ثاني مثلا مقص، تطلع تركب مقص. تحتاج مثلا اداه خياطه، تدخل اداه الخياطه، وهكذا. مستشفى الامراض الصدريه بتبنيه لجراحات الروبوت احدث نقله نوعيه، قام يوفر للمرضى احدث ما توصل اليه العلم بجراحات القلب المفتوح. هذا النوع من الجراحات راح يوفر على المريض، قلنا الجرح الكبير يعطيه جروح صغيره. الجروح الصغيره هذه تؤدي الى تسهيل عمليه اعاده التاهيل، قله الاصابه بالتهابات الجروح، بالاضافه الى عوده البني ادم او عوده المريض الى روتينه الطبيعي باسرع وقت ممكن بعد عمليه القلب المفتوح.